السلام عليكم حبايبي في كل مكان. اليوم أنا بقدم لكم حاجة حلوة، بقدم لكم حلوة ويا حلوة يعني جميلة لذيذة. يا سلام، سلم من الدقيق الأسمر بدون أي شيء فيه، لا نشا لا صبغات لا ملح الليمون أو عصير ليمون ولا شيء. بتندهشوا كلكم من الطعم اللي فيه والطراوة كذا، ويعني تجيب لك كذا كيف تخرج هذه الحلاوة من عجينة بسيطة. بس الصراحة تشتغل بنفس، يعني ممكن تأخري في العصير ثم تعصدي وتجلس لك، يعني تجلس لك طرية، يعني ما تيبس، ما ترجعش وصال، ما ترجعش يعني. نشوف ونقرب ونحكم، يلا ونقول بسم الله. طيب الآن بنبدأ. معنا نص الكوب دقيق أسمر، دقيق أسمر اللي هو نحن نقول له دقيق أحمر، دقيق البر. هنا معنا ربع الكوب مي، اللي معك المي اسكبي منه، لا تسخنيه ولا تدفي. خلاص نعجن. الله، هذه شوفوا هذه، يا سلام، بطلع لكم حلاوة جميلة. خلاص هذه الآن معجونة تمام. ايش نعمل؟ ناخذ هذه العجينة كده، ها شوفوا، نسكب فوقه كوبين مي. هذا واحد، اثنين كواب. شوفوا كيف نبل هذه فيه، نخلي العجينة داخل المي 3 ساعات. بعد 3 ساعات عجينا هذا. إذا كنتي مستعجلة اعملي ساعتين، ساعتين ونص هذا. أما إذا كنتي مش مستعجلة خليها 3 ساعات. هذه العجينة نهرسها كده في المي الذي نحن نقعناها فيه. الآن بناخذ هذه العجينة اللي هرسناها شوية، الآن بناخذها للمشنة. تمام، بنبدأ كده، ها ونجيب المي. شوفوا كل ما نهرس شوية نجيب لها المي ونسكب. خلي أي واحدة جنبك كذا تكون تسكب لك المي وانتي تهرسيها، يعني تسكب لك على قليل وانتي تهرسي العجينة بهذا الشكل. أو إنك تاخذي الخليط هذا كله، العجينة مع المي، وتدخليها بالخلاط وتخليها تختلط. بعد كده تشدنيها يعني بالمشنة. شوفوا، ها فاضي خلاص. الآن معنا هذه الكرشة اللي العجينة اللي مش راضية. هذه يعني حاولي انك انتي تهرسيها كاتب، تذوبيها، يعني تذوبيها لما تشوفي خلاص يأستي، ما تقدري عاد لها من اي مكان توصلي. بعد كذا خلاص توقفي، ارفعي لها بالاستسلام. خلاص الآن هذه العجينة التي لا يمكن عاد انها تنزل او تذوب، ما تذوب هذه ابدا. هذه شوفوا كيف، انا بوريكم الان الشكل حقه والخنهن بعد هذا. ها شوفوا بوريكم، ها شوفوا كيف تكون زي الخيوط، كأن ما تذوب ابدا مهما عملتي. خلاص نخلص منها، نرميها هذه، ونبقى الان بحقنا هذا الآن اللي نحن بنعمل به
الحلاوة، والله حلاوة حلاوة يا سلام سلم. نخليه هنا على جنب ونعمل الكراميل. شوفوا هذا الكوب السكر اللي نحنا جبناه علشان بنعمل منه الكراميل، وبناخذ منه ربع الكوب علشان الحلاوة. كوب الا ربع سكر، تمام؟ يعني هذا الكوب نقصنا منه الربع هذا. الآن كوب الا ربع اللي نعمل به الكراميل. شوفوا كيف ننفشه كذا، نوزعه وما تعصديه، خليه الآن كذا بس يذوب. لاحظوا الآن بدأ من تحته سائل، تمام؟ نخليه كده بس مثل ما أقول لكم، لا تعصدون هاي. وحاولي إنك دائما ترفعي المقلاة من النار. يا سلام سلم، شوف كيف. ها طيب الآن إيش بنعمل سمن، لأن السمن هذا اللي بنعمل به الحلاوة. ناخذ منه كوب حق الحلاوة، عملنا سكبنا أكثر، يعني أكثر من النص حق الكوب سكبناه فوق السكر، تمام؟ علشان تبقى نحنا سائلة كذا لما بنجي بنعمل بالحلاوة. الآن خلاص ننزل الكراميل نطرحه على جنب. الآن نطلع حقنا نحركه على النار كده، ها لما تتقل. شوف بنخالط كده لما تتقل معانا. بدأت الآن طلع فقاقيع، تمام؟ وتتقل. شوف كيف تتقل زي يعني الآن تعصدي عصيدة. إيش بنعمل؟ بنسكب معانا هنا. شوفوا السمن، الكوب السمن اللي قلت لكم أخذناه نصه للكراميل. الآن ناخذ للعصيد هذه للحلاوة ونعصر. كيف اسكبوا اللي عاد السمن، شوفوا اسكبوا. يعني خلينا العجينة حقنا لما تتقل نحركها لما بدأت تتقل تطلع فقاقع سكبنا له سمن، تمام؟ الآن معانا ايش؟ معانا ربع الكوب سكر اللي أخذناه من الكوب حق الكراميل. ربع الكوب نسكبه ونخلط. تحركيها كده. المهم تشوفي كيف لما تحسي انه خلاص يعني السمن دخل فيه به والسكر خلاص اختلط معه، امتزجوا مع العجينة كلها، يعني مع الحلاوة هذه اللي نحنا بنعمله من الدقيق الأسمر. طيب شوفوا الآن، ها طلعت فقاقيع ثاني مرة. الآن ايش اللي بنعمله؟ بنجيب حقنا الكراميل شوية شوية تسكبوا، لأنه عشان ما يبقى فوقكم ولا حاجة. تسكبي الكراميل والسمن وتحاولي انك تحركي بالملعقة، ما تخلي يدك توقف من الملعقة نهائيا. خلي النار يعني ناقصة بعد ما تكون يعني هذا على أبعد درجة، يعني علشان ما يبقبق كذا لا فوقك ويحرق لك يداتك، تمام؟ شوفي الكراميل لما ينزل يبدأ يعني ايش؟ يبدأ يثقل أكثر ويكون زي بيطلع لك زي الكتل. حاولي انك ايش تخلطيه علشان تذوبيه لما يكون خلاص متجانس مع العجينة، ما يكونش لك في أي وصلة أو أي كتلة أو أي فراعص أو أي كراعم. قولي. الآن بنخلط لما نحن نشوف إنه خلاص ولا في أي حاجة من الكراميل ضاع فيه، توي اللون محمر كذا لا بني لا وشفاف زي الزجاج. يا سلام. الآن شوفوا 10 دقائق لنا من ساعة ما طلعنا العجينة ونحن نخلط ونحصد، تمام؟ لحد الآن شوفوا كيف حق القوام حلو ما شاء الله. بس عاد نحن
لازم نستمر لحتى تشوفي العجينة حقك بدأت تلتم، بدأت يمكن ما تقولي هكذا هي تخرج لك من الوعاء، يعني تلتف. شوفوا كيف 25 دقيقة ونحن نعصد. تمام. نعصد تثقل تستوي زي الشنجم كده، زي اللبان محسنة، تخرج زي ما قلت لكم لما بتكون تبدأ خلاص كده تنضج، تخرج لك من الجوانب. هي نفس الشيء يقول كده تجي لك تلتف لك، ما تلصقش عاد بالجوانب عليك، تكون على طول تخرج لك شي، ما تلصق لك. شي خلي كده. يا سلام سلم كده. هلا هذا الآن تأكدي إن خلاص يعني النضج حق الطبخ حقه تمام وحلو ويا سلام. هي تشتي يعني قلب يعني كذا نفس ويتحمل إنه يعني ما يملش. طيب الآن إيش اللي بنعمله معانا هنا؟ شوفوا ثلث الكوب ناقص، مش مليان، ناقص. هذا نحن نقوله لوز، وناس أكثرهم يقولوا فول سوداني أو حب العزيز. بس شوفوا الصراحة أقول لكم مملوح، هو ملح تمام، هو مالح، بس نحن إيش نعمل؟ تبعدي منه الملح، يعني تحاولي تجيبي يعني قطعة قماش تكون معك جديدة نظيفة، يا سلام عليها، تمسحي فيه أو كلينكس تمسحي فيه وتبعدي الملح. مسكوا معك يعني لوز صنعاني، معك فستق تعملي اللي تشتي. الآن شوفوا إيش معانا، ربع الملعقة الصغيرة دي هي تمام. معانا ثمن الملعقة الصغيرة يعني جوز الطيب، معنا لصق سبحان الله حتى يعطي له نكهة حلوة تمام. ومعانا هنا ملعقة معور، شوفوا كيف اسكبها بالنهاية علشان تبقى النكهة في الحلاوة، تاكليها وهي يا سلام. تجيبي لك القهوة يلا. كانت هنا لندن، كانت عدن لندن. شفتوا السم اللي سكبناه كوب ولا يبان منه اي حاجة، كله يتجانس مع العجينة ويطلع لك يا سلام. تبقي يعني تاكلي منه يومين 3 أيام وهي ناعمة ورطبة رطبة يعني لينة طرية، حلاوة. الآن شوفوا بعد ما سكبنا الحاجات خلاص دقيقة أو مش دقيقة حتى، يعني ثانية وكفاية خلاص. هنسكب وشوفوا طفينا النار. شوفوا كيف محلاها، بسم الله. الله الحلة فاضية، هذا حلاوة يا سلام. نعمل له قليل يعني كذا سمسم بحري، مش سمسم حقنا البلدي. يلا بس حلو والله، حلو ده السمسم. برضه مكسرات يعني مطحونة، تعملي له بالجوانب كذا شوية عشان تكون كذا حلوة، عشان لما يجولك ضيوف تقدمي لهم الطبق المزين عشان تقلبيهم للحلاوة. حلاوة. نعمل له كمان انتيكا نزيد بيب طرحي له بالوسط كده عين الجمل. نحن ما نقولوش عين الجمل، نقول له قعقع. ما شاء الله. الله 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 الله، حلاوة ما في زيه، ولا في به نشا، ولا في به صبغات، ولا في به دقيق، ولا في به، كلها يعني طبيعية، ويعني مواد كلها مفيدة، مكسرات، حلاوة. يعني عين الجمل هذا ما شاء الله يخلي عينك زي عين الجمل ودماغك دماغ الأسد، حلاوة. والدقيق الأسمر برضه يا سلام مفيد كله، وسمن السمن برضه جميل. قول بسم الله، يعني طابخ السم
يذوقه. أنا الآن بذوق لكم. شوفوا كيف ما شاء الله عليها، ما شاء الله مكانه رطبة حلوة. بسم الله. تاكلي الحلاوة تشربين مع القهوة أو بعده، ويا سلام. سلم. باي.